امي ثم امي ثم صير انسان. الله. انا بدون امي ظل عايش بلا مضمون. بتجا عيد امي ضميت العمر تذكار. الله. وانا لقدامها تفصل واصير متون. ام الخارطة الجواها كلنا نعيش. ام المعنى الاشراف البشر يحجون. الله. ام الخارطة الجواها كلنا نعيش. ام المعنى. ام المعنى الاشراف البشر يحجون. ام الدنيا وام السما وام القاع، ام باختصار تحل محل الكون. الله الله. عندنا الجوع مسلم كافر على الناس، على ايد امي اسلم من قلب معه. الله. عندنا الجوع. الله. عندنا الجوع مسلم كافر على الناس، على ايد امي اسلم من قلب معه. الله. الحرية حضن امي، البقية قيود. وانا بعيد واحس غربه بطعم مسجون. انا بريحتها اتنفس واضم الانفاس واطلعها حديقة وورده من كل. اذا ما اشوف امي اعمى وبدي عكاز وافتحهن لمن تزرع بوجهي عيون. الله. اذا ما اشوف، اذا ما اشوف ام اعمى وبدي عكاز وافتحهن لمن تزرع بوجهي عيون. احلامي بايديها وتدعي يا رحمن، واحسها تحققت والناس يتمنون. الما عنده ام يضحك كذب للناس، اخاف تطيح دمعه بداخله يسمعون. عراقية امي بالحب والسلام تعيش، وعاجل بالحرب تخلص التلفزيون. الله. الله عليك. عراقية امي. عراقية امي بالحب والسلام تعيش، وعاجل بالحرب تخلص التلفزيون. الله عليك. صح لسانك. ممتع والله العظيم. الله يخليك. مستمتع وياك صراحة. الله يسلمك. عمر العجيلي من الحلقات اللي مراهن عليها صراحة. الله يخليك. اثريت البرنامج صراحة. الله.